كاع هذاك النجمه. راهم يخمموا ناخذوا الكاس افريقيا كيما كاس الجزائر. C'est un titre à prendre. Titre و il faut pas oublier aussi قال هادو les équipes اللي لعبنا معاهم c'est des كانوا خرجوا من Champions League، معناتها ميموزا، لوبوبو، هذيك هذيك جيش الملك. هادو كاع كانوا يعني خسروا في الدور التصفوي تاع Champions League وراحوا كاس الكاف. Devant des leaders، الجيش الملكي leader تاع البطولة المغربيه. لاعبين والله راهم يخمموا toujours c'est نديو الكاس هذاك تاع النجمه. ما انا لو كان واش نجمه هذا، انا نستحق الكاس كي ندير الكاس ونفرح الشعب تاعنا.